دكتور محمود. دكتور محمود. صرع الذي جاء هنا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. دكتور محمود سريع. What are you doing? يا الله. يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نزلنا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا الله. أبد. الله أكبر الله أكبر الله الله مباركة مباركة ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روح زي زيتون. very good. زي زيتون. خلاص خلاص finish go. دكتور बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. يا الله يا الله يا الله أنت الشافي. الله أكبر الله الله مباركة مباركة مباركة. إن شاء الله سكس ما يصير أوكي ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اوكي. وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. This is okay. My brother. Okay. يا الله. وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله الله ما شاء الله ما شاء الله. إن شاء الله 6 months يصير أوكي إن شاء الله. اللهم صل على محمد. الله الله أكبر الله أكبر. إن شاء الله 6 months إن شاء الله يصير Within 6 months. 6 months استمر إن شاء الله 6 months. مساج برادر دكتور مستر مساج. Okay. 2020 ضرب. Stick. Yes, stick. بارك الله stick. Not meat. 3 or Quran. तीन घंटे कुरान सुनाए थे.